بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. الحمد لله الحمد لله من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. اللهم زد فزد بارك الله. وكان الله بكل شيء عليما. الله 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 الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الحمد لله رب العالمين. بارك الله بارك الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله. الحمد لله رب العالمين. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات
وكان بالمؤمنين رحيما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله الله. بارك الله جي بارك الله قاری صاحب جزاك الله. وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الحمد لله. الله الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الله الله. بارك الله. الله أكبر. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بارك الله. بارك. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم